السلام عليكم، اش اخباركم؟ كلشي لاباس؟ كلشي على خير؟ هاني اموركم؟ كتشوفوا معايا هذه مانطا انا شريتها اليوم. خرجت نتلاقى انا وصاحبتي، درنا دويره من هنا كندورو نتمشاو شوية في السوق. بانت لي هاد المانطا معلقه بحال هكذا، وانا نسول السيد اللي كيبيعها، قلت له بشحال هاد المانطا؟ هادو اللي كيكونوا مصوفين من جهة ومن جهة بحال هكذا، معلقه وعلى هاد الوجه هذا اللي كيبان هكا. قلت له شحال؟ قال لي الثمن كذا كذا. وكنهضر انا وصاحبتي، قلت لها ما عرفتش فيها شي لوينات وحدين اخرين ولا لا. حطيت يدي على شي وحدين، كنشوف من هنا من هنا من هنا. هو قال لي هادوك راه ماشي بحالها، مختلفين. قلت له عطيني وحده اختها، ماشي نفس اللون ولكن بحالها، من نفس هذا ديالها، نفس الثمن ونفس القياسات ديالها وداكشي. قال لي بحالها ما كاينش، ولكن كاينه وحده اخرى انا غادي نوريها لك. انا وصاحبتي كنهضروا، كتقول لي واعرة هادي، واعرة زوينة زوينة زوينه. صافي كبيره، 2 متر على 2، ديال فراش كبير يعني. قلت له جبد لي وحده اخرى تكون بحالها، ماشي ضروري نفس اللون، ولكن هو يجبد لي هادي. جبد لي هو هادي مخططه بحال هكا، حتى هي نفس القياسات ونفس الثمن ونفس كلشي بحال بحال، هو اللون اللي مختلف. مصوفه من هذا الوجه ومن هذا الوجه هكا مخططه، خط شيبي وخط ابيض وخط ابيض، خط gris، خط بيج وخط شيبي. كنهضر انا وصاحبتي، كنقول لها alors اختاري معايا، انا وحده ناخذ l'orange ولا المخطط؟ كتقول زوينين زوينين بجوجات، اختاري معايا، الا وحده ناخذ l'orange ولا المخطط؟ لا لا، زوينين زوينين بجوجات. قلت واش بغيتي تحمقيني؟ شنو دابا صدق هزاهم بجوج ولا شنو؟ بقينا انا وياه مني منك مني منك، اين هي اللي غنهز، l'orange ولا المخطط؟ قولي معايا انتي خاصك شي وحده فيهم. قالت لي لا، هو ولكن راه زوينين بزاف. انا قالت لي راه يلاه خديت وحده وراني مكومونديه وحده في شي site بحال هكذا اونلاين كذا كذا. بقينا من هنا من هنا شويه، صدقت هزيتهم بجوج. انا خارجه غنتمشى، صدقت هزيت جوج ماينطات دوك اللي خفاف، ماشي تقالين بزاف، اللي بحال هكا في هاد البداية ديال الخريف مثلا بحال هكذا الانسان يتغطى بها، او لا يكون جالس في العشية ولا في هكا كيتفرج في الصاله يحطم عليه. صافي، هادشي اللي شريت اليوم من السوق. شريت هادو وشريت واحد جوج ويان ديال المخاد عادي. ماشي خارجه باش نتمشى، وليت انا اللي شريت المانطات وجيت. هادشي اللي كاين، هادي مشترياتي من السوق اليوم. وهادو الجويان ديال المخاد اللي خديتهم بحال هكا، فيهم هاد ال motif، هاد الزواقه دايرة بحال هكذا. نحاول نخرجهم. زواقه عجبتني، مختلفة على الاخرين اللي حاط كاملين، وتا الكبار كبارين، حيت مسدودة الباكيه بحال هكا ما كتقدر لا تحلهم لا والو باش تعرفي كيفاش دايرين بحال هكا. حتى الكبار كبيبرين زوينين. motif بعدا انا عجبني. عندي ايزار في البيض وفيه ال rose، ولكن عندي ايزار بيض وفيه زواقه بحال هادي، زواقه بهاد اللون، يعني ايزار بيض يجي مع هادو معاهم كاملين. هادشي اللي شريت اليوم من السوق، جوج جويان ديال المخاد ومانطا orange ومانطا مخططه. كنقول لها عزلي معايا، كتقول لي لا زوينين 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 بزاف زوينين زوينين. صدقت هزيتهم بجوج في الاخر، هزيت جوج مانطات وجوج جويان ديال المخاد وجيت. هذا مكان. هادشي علاش اليوم ما دخلتش الكوزينة، درت غير شي حاجة بسيطة خفيفة ظريفة، غادي تشوفوها في الفيديو من بعد. عندي هنايا la pâte feuilletée، pasta sfoglia، عجين مورق، جيت البارح من supermarché كلها rectangulaire، الفورمة ديالها مستطيله. عندي هنايا شوية ديال la crème pâtissière، كنت صيبت واحد ميلفوي وشاط عندي هاد شوية. غادي نشوف شنو ممكن ندير بهاد la pâte feuilletée. العجين المورق. نشوفوا اشنو ممكن نديرو بها. هي مستطيلة مستطيلة مستطيلة. هاد الكارطون ديالها نعبرو بيه مستطيلة. نشوف شنو فيها. طيب من 25 حتى 40 دقيقة. بم بم. نحاول نقسمها على نص. نعاودو كل نص نقسمها على نص. ونعاود عاوتاني بحال هكذا نديروهم غير 3 باش يجيونا مربعات. عيننا ميزاننا وصافي. انا حاولت شي وحدين جاو مستطيلات معليش ما عندي ما ندير. جبت فرشات غادي نحاول كل واحد مربع نحط وسطو شوية ديال la crème pâtissière. نحاولوا نسدو بحال هكا. شنو هادي كتبقى لاصقه. نحاولوا نسدو. كل مثلث نحطو فيه شوية ديال la crème pâtissière ونحاولوا نسدوه. نحاول باش ما نخرجش la crème pâtissière. هنا خرجت واحد شوية نحيدها ونسد نسد نسد. بحال هكذا. ما تضغطش بزاف على الموس وما تقطعوش كاملين، معليش. نعاودو نحاولو نسدوها، نحاول باش ما نخرجش la crème برا. انا كنحاول ولكن نضغطها بال fourchette، فركيطه، الشوكة، فرشيطه، باش نسدها باش نعطيها واحد الشكل مشنف بحال هكذا. نحاول مع هادي عاود. نسدوها عاوتاني. انا حيت شاطت عندي هاد la crème pâtissière ممكن نعمروها باي حاجة بغينا. صافي غادي نستمر في هاد العملية تنكمل الكمية ديال العجين المورق اللي عندي ونسدها باش ندخل كلشي في الفران يطيب هكا. العجين المورق، كيتباع جاهز في المحلات الكبرى. انا خديتها البارح، واحد المحل جديد حل حدانا، كانوا دايرين الافتتاح البارح. مشيت درت طليله بحال هكذا، وكانت خاصاني انايا هاد la pâte feuilletée، خديتها. غادي نكمل هادشي اللي بقى كامل بحال هكذا، ونعاودو نتلاقاو مرة واحدة اخرى. ندهنهم شوية ديال البيض وندخلهم الفران ونعاودو نتلاقاو. انا رجعت مرة واحدة اخرى، كملت الكمية اللي عندي كاملة ديال العجين وديال la crème pâtissière، و ديكوريتها بحال هكذا شوية بال fourchette وبالموس وهذا. من بعد غادي حتى نحطها بالحق في اللاطه، لان شوية العجين المورق كنعرفو مخدوم بالزبده، الا بقى في السخونيه كيولي مرخرخ واحد شويه. المهم كنتسنى غير هكا الفران يسخن، نحطها في اللاطه وندهنها بالبيض وندخلها طيب، ونعاودو نتلاقاو بعد قليل. باش تمشيو فين ملي توجد. La pâte feuilletée ما كتاخدش وقت طويل في الطياب في الفران. هنا في البواطه ديالها، في ال paquet ديالها البلاستيكه، كاتبين شنو هو هنا، من 25 حتى ل 40 دقيقة ديال الطهي باش طيب، 25 حتى 40 دقيقه. هادو ستة les portions اللي دايرين هنايا، ولكن حنا دخلنا من تبارك الله وصلنا على النبي ثلاثة وثلاثة ستة وثلاثة تسعود وثلاثة 12، حيت حنا درناها بحاجات صغيورين. باش نمشيو فين تتوجد ونعاودو نتلاقاو. انا رجعت معكم مرة واحدة اخرى باش نوريكم النتيجة ديال la pâte feuilletée اللي درنا فيها la crème pâtissière ودخلناها للفران. كتجي منفوخه بحال هكذا. La pâte feuilletée معروفة كتنفخ. La crème pâtissière شي وحدين خرجت منهم، ما عندي ما ندير لها. المهم حاجة لذيذة وطريه، مصوبه في الدار، نفطروا بها ولا ناكلوها مع 10 ولا نديرو بها goûter مع 4 ديال العشيه، بالصحة والراحه. Pâte feuilletée و crème pâtissière. وفي قبل ما ندخلها للفران زينت لها وجهها بشوية ديال البيض، دهنتها ودخلتها، طابت وخرجتها بالصحة والراحه. تفضلوا معنا.